السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وفي صفحتكم ومن محلكم أثاث الثقة. كما راكم تشوفوا في الصورة عودة le salon Y، ولكن هذه المرة le salon Y جانا ب une forme جديدة اللي هي la forme L. قبل ما نبداو في la vidéo ابونيو معنا وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل الجديد تاع محل أثاث الثقة، ونبداو على بركة الله. والحاجة الأولى اللي نبداو بها هي les dimensions. Les dimensions تاع le salon راهو فيه 2 متر 70 sur 2 متر 80، يعني salon géant نوعا ما. بالنسبة la finition، la solidité 10 على 10. بالنسبة les côtés راهو فيهم le design تاع le salon Y نفسه، دائما encadré en bois hêtre. اما من ناحية les pieds ولا من ناحية le socle اللي راهو encadré كامل ب le bas تاع le salon تاعنا راهو كامل en bois hêtre. بالنسبة لل tissu دائما le tissu anti-tache، le tissu كاستيلو. اما ال matelas راهي في ال D30، كيما عودتنا Concept Mobilier دائما le salon ولا les salons تاعها بصفة عامة يجوا بالسباتي وال ressorts، الحاجة اللي حتضمن لكم confort كبير بزاف، والحاجة ايضا اللي حتضمن لكم durée de vie طويلة. كيما هضرنا على la finition، شوفوا باللي le salon تاعنا راهو bien fini من كامل les côtés، من الظهر تاع le salon ب les côtés تاع le salon ايضا. بالنسبة للناس اللي حتحط le salon تاعها في ال milieu، يعني ما كاش سور يغطي لهم على le salon تاعهم، نقول لهم ماشي مشكل، la finition راهي avant arrière. هذا هو le salon Y تاعنا، le salon اللي السعر تاعو راهو 13 مليون و800، 13 مليون 800. دائما نذكركم النقل راهو مجاني ل 58 ولاية، يعني وين ما كنتو يوصلكم le salon تاعكم. هذه هي اثاث الثقة، هذا هو le salon Y. للحجز او الاستفسار ما عليكم غير تواصلوا معنا عبر الارقام اللي راهي ظاهره اسفل الشاشة. ان شاء الله كنا خفاف عليكم، وانا نبقى غير نقول لكم ربي يفرقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.